ريف دمشق المليحة 13/10 إطلاق نار على المدنيين أثناء مرور رتل التتار الأسدي. الله أكبر عليك يا بشار. كان جالسا في منزله. الله أكبر عليك يا بشار. يا ريتك جاي مصور وهو لسه ما كان مرفوش الشاشة على راسه. يا حرام هيك فاتح راسه.